بالبداية اللي خلانا نتجه لهذا الأسلوب إنه منعونا من البناء يعني. أنا شخصياً يعني انمنعت، ومن ضابط التفتيش حكى لي ممنوع البناء هون ولا بأي طريقة يعني، ممنوع نهائياً. فوجدتها فرصة هاي إني أنا أجي أستقر هون بمغارة موجودة بأرضي وما بدها أي شيء.